السؤال الثاني يقول الجرح والتعديل للعلماء، فهل للطلاب النقل؟ وإن كان نعم فكيف النقل؟ نقول نعم، لا يجوز أن يكون الجرح إلا من متأهل، من عارف بأسباب الجرح وطرائق الجرح التي تدعو إلى هذا الجرح. فإذا لم يكن عالما فلا يقبل، إذا لم يكن عالما بأسباب الجرح ودواعيه وطرائقه هذا لا يقبل قوله. فالجاهل بهذه الطرائق لا يعول عليه، وإنما المعول على أهل العلم في ذلك والمعرفة في هذا الباب. أنت الآن تنظر في نقاد الحديث، المتساهل وهو من نقاد الحديث، المتساهل هل يقبل قوله؟ يقبل؟ ما يقبل قوله، تتركه عندك. المتشدد هل يقبل قوله مطلقا؟ ما يقبل قوله، القول للمعتدل. فإذا وافق المعتدل المتشدد كان الميزان، وإذا وافق المعتدل المتساهل كان الميزان. لما؟ لأن المتشدد قد يجرح بما ليس بجارح، والمتساهل قد لا يجرح حتى بالجوارح، الأسباب الجارحة لا يجرح بها ويفوتها ويتساهل في ذلك. فالعلم وسط، العدل هو الحق في هذا. فمن لم يكن عالما فكيف يقبل بعد ذلك منه؟ وطالب العلم طريقه في هذا النقل، فإذا تأهل وانتهى إلى سن ومعرفة تؤهل بعد ذلك لا مانع. والنقل أن يسمع هو من العالم المتأهل، أو يخبره الثقة الضابط. وما أعز هذا اليوم، تقول له عمر فيسمعه زيد، وينطق خالد ويكتب بكر، هو ثقة يعني في نفسه ديانة، ما هو كذاب، لكن ضابط ما هو ضابط. فلا بد أن يكون العدل ضابط، يرويه عدل ضابط فؤادي. إذا قلت له زيد ينقله زيد، عمر ينقله عمر. فالآن كثير من أبنائنا لا تتهمه بكذب، لا والله، لكن سيء الحفظ، سيء الحفظ. فربما لو بنيت على مقالته هدمت يعني شيئا كثيرا وأحدثت شرا مستطيرا. فالواجب التريث والتأني. فأنا لأجل هذا وما يعني مر بي وعانيته في هذه الآونة أقول لا بد أن يكون الرواية بالحرف مو بالمعنى، لأن المعنى اليوم تقول له زيد فيسمعه عمرو وينطقه خالدا ويكتبه بكرا، فلا بد من الرواية بالحرف، وإلا حصل شيء كثير من الفساد. السلام الله وبركاته والشر. حياكم الله وسهلا يا ابو ربيع، حياكم الله، كيف الحال؟ طيبون، يا مرحبا بكم. فالطالب طريقه النقل، والحمد لله الآن قد تيسرت أسباب التسجيل نقل، والكتابة نقل، وأيضا صرت أخاف في الآونة المتأخرة هذه الأيام من التسجيل، لأنه صار يقولون يبتع وينفق ما أدري ماذا يقولون فيه، يدبلج، نعم يدبلج. فلا أحسن من الكتب بهذا القلم كرة وتوقع عليها، تشرق وتغرب خطك بيدك مرة. فبدل هذا يعني الذي ينبغي أن يعول عليه. فينبغي لنا جميعا أن نتوثق في النقل عن العالم الفلاني. هذا باب. الباب الآخر أنا الذي أحب أيضا أنبه عليه هو في هذا الجانب بالذات أن يكون يا أبنائي هدفنا وقصدنا خالصا لوجه الله تبارك وتعالى، ما هو فلان ولا فلان. أن يكون القصد نصرة الدين والسنة وإعزاز الدين والسنة، لا الانتصار لفلان على فلان أو لفلان على فلان. فلك أن تسأل بحاجتك وقدر حاجتك لاستقامة دينك واستقامة دين إخوانك، تحذرهم مما فيه شرهم أو الشر عليهم، وتحثهم على ما فيه خيرهم والخير لهم. فهذا المقصد في الجرح والتعديل، حماية الدين وصيانة الملة.
واستقامة الأمة. فقام عند ذلك الأئمة بخدمة الدين، وقديما حفظت بنصرة الدين ونصح الأمة. فالمقصد حينما تأتي الفتن ويأتي البلاء فيتدخل أهل الحل والعلم في هذا، مقصدهم هذين الأمرين: حماية الدين وصيانة الشريعة والملة، ونصح الأمة حتى يبقوا على هذه الشريعة البيضاء النقية التي تركنا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعلى الإنسان أن يسأل إذا أراد أن يسأل في الجرح والتعديل أن يسأل فيما ينفعه وفيما يحتاج إليه، وأن يكون باب خيره. أما أن ينتقل إلى مقاصد أخرى فهذا يفوت عليه من الخير والتوفيق يا أبنائي وإخوتي، والتسديد بقدر ما جاءه في نيته من مخالطة. فلان رد عليك تكلم فيك لا يضرك، أنت اجعل نيتك لوجه الله تعالى خالصة ونصرة الدين، لا تنتصر لنفسك. إذا انتصر الدين وقام الدين هذا هو الأصل. نفسك آخر ما تفكر فيه، بل النفس أنت مأمور بإزهاقها في سبيل الله تبارك وتعالى. فهذا الذي يأتيك وينالك في مقابل خدمتك ودفاعك وذبك عن السنة والطريق الصحيحة، هذا من باب الابتلاء. فاصبر، ولو كل واحد تكلم فيك أصبح الكلام يعني حين إذا رددت عليه أصبح الكلام يعني يتهم فيه الإنسان لحظوظ نفسه. ينبغي أن يكون ما كان للدين خالصا يتكلم، ما كان للنفس وحظ النفس أن يطعم. والله سبحانه وتعالى كفيل بأن يجعل لك لسان صدق في الآخر، وكفيل بأن يقيض لك من يدافع عنك في غيبتك إذا تركت ما يتعلق بشخصك لله تبارك وتعالى. لأنك إذا قمت لا تقصد إلا نصرة الدين وبيان الدين فإن الله سبحانه وتعالى سيعليك، ولو تكلم فيك من تكلم. فأنت إنما تسأل في الجرح والتعديل لأجل ما ينفعك في دينك وما ينفع إخوانك في دينهم، وأما ألا يعني تنتفع أو يثير الفتن بين الناس فهذا صاحبه غالبا ما يوفق للخير ويكون مفتاحا للشر. نسأل الله العافية